روحوا l'arrière. بلاخل بلاخل بلاخل. لا لا، مكتوبة عين بنيان خويا. يا رجال، وين انت؟ مهبول ولا وين؟ يريحونا باش نتفاهموا، راكم واقفين، نروح لعين بنيان. هذا هي. حتى نترويسو، كل واحد يروح وين يحب. تبلوني يا دوكا، تبلوني. روحوا l'arrière، روحوا l'arrière. مرحبا بكم مشاهدينا في عدد جديد من la caméra cachée ديالنا. كما العادة، اللي راح يركب يلقى روحه في destination واحدة اخرى. يا دار كيفاش راح تكون la réaction تاع الناس تاع النهار؟ لا لا، مكتوبة عين بنيان خويا. صح صح صيامك، روحي تريحي يما. الحاجة راهي جاية ومعولة دير حالة، ربي يجعل الخير. نفهموا نحلوا لكم، فهمتي؟ روحي تريحي. ربي يستر، الناس راهم شعلوا. خويا، مادام راكو هكذا ما نديرو حتى حل. واش وليت؟ بنيان علاه، واش راه بالك نتايا؟ عطاني رايح لعين بني واحد ما شتي كيفاش هم واقفين. واش بك انت راك تضرب وتخلع؟ روحي جبديهم الحاجة، روحي نحيهم، روحي نحيهم الحاجة. يا شوف الريح، خاصهم غير همك. اسمع خويا، تروني رايحة وعلاه يا راجل؟ هاي ولات الحاجة. وين انت، مهبول ولا واش؟ ريحي الحاجة. انا ريا، انا ريا. روحي تريحي، غير روحي تريحي. بالعقل برك يا زيكو، الحالة ما راهيش تعجب. شعبية ولا بين وين؟ واش حبيتيني ندير لك يما؟ واش تحبني ندير؟ خليني نحضر. كي l'arrêt في عين بنيان. خويا، حطنا ربي يهديك. ما نحط حتى واحد بلا l'arrêt. اللي حاب يخرج من الطاقة هاي لك الطاقة يخرج. حابة تخرجي اخرجي، حابة تخرجي اخرجي حاجة. انت عقول. لا تروحي لعين بنيان à l'aise. انا عايش نحس بالله واحد كسر الطاقة على بالك. شكون سرقك الحاجة؟ شكون سرقك الحاجة؟ حطني حطني، وين انا داير؟ وين داك الحاجة؟ واش فيها؟ باين بلي ما حبيش تحشم، والله غير راح تاخذهم. En plus طلعت السكر للحجة. حطنا حل الباب نهبطو. نحطك في l'arrêt ماشي هنايا. يوم عامل راكم تحكوا السيد عقون. والله غير نهضر مع الحاجة. حاجة تكسريها دخلي للحبس الحاجة. عقون عقون ما يهدرش. عقون تاني عقون. وين فيها؟ لا بلاد هذيك جابوها كوكوماني. خصوش واحد ما يخلص. انا نعطيك ticket من عندي. ما نسيتش واش ندب عليه. زعفتي. شعبية ولا وين؟ يلا. والله نقول. لا بعد هذا راك تجيبينا الوقت نتاعك. راه الشعبية، نشوف حد شعبية وكيفاش. ابا حاجة بابا العواشر. بابا يخشى اللعب. بعدنا. العواشر في الدخلة. راك قدم وليدي نتايا. الله يبارك. بصح الحاجة رمضان وجاي. واش بيك دير بينا الوقت نتاعك؟ بصح درنا لك caméra cachée الحاجة. عندي ما نسحقهاش. درناها لك خلاص. وين راك رايح قبل؟ انا راح نديروا لك caméra cachée ودرناها لك. والله يا زيكو سلكت لها نهار اليوم. واش نقول لكم، الله غالب كنا لازم نقلقكم شوية، ومعنا ومع زيكو واحد ما يسلك، وتروحوا لشعيبه ان شاء الله. راكي complète هكذايا. لازم ايمن الحاجة زعفتي زعفتي بزاف. زعفت بلا وقلبي وجعني. سمحينا يا خيمة، سمحينا يا باي، زعفتي علينا. يا اختي زعفت، واش بك انت؟ يا اخي تسمحينا يا إيه bien sûr نسمح لكم. الصحة رمضانكم ان شاء الله، ولا قبل العام الجاي ان شاء الله، والله يهنينا ان شاء الله. سيدي.